صيفطها ليا. السلام عليكم. الكاميرا، تفضلي يا اختي، واخا، مرحبا. OK. سلام. انت ناعسه ولا؟ اه. انت طلعتي معايا؟ ما عمري طلعت، اول مره. ياك؟ ما غتزوجي؟ اييه. مرحبا، غير هو حطيت تليفون كتباني نص. OK، واخا. كي دايره؟ لاباس الحمد لله، انت كي داير؟ مزيان؟ الحمد لله. شو سميتك؟ خديجه. خديجه، اختي خديجه، خديجه، شحال في عمرك؟ 24. 24، عرفتي؟ قنيطره، ما عرفتش. كتعاود عندك الهضره، ياك الاخوان؟ كتعاود الهضره. دابا مزيان؟ الو؟ Oui، allô. الو؟ Oui، كتسمعني؟ كنسمعك خديجه، شحال في عمرك؟ 24 عام، ياك؟ تعاود عندك الهضره، ما عرفتش. ما عرفتش حتى انا، ما حدايا حتى شي حد. خديجه، 24 عام، فين ساكنه؟ قنيطره. قنيطره، قنيطره. اش كدير في الحياه؟ كنقرا في la fac، mais دابا حبست. حبستي، واش ما خدامه ما والو؟ لا، غير جالسه. غير جالسه؟ Oui. اه، انت مزوجه؟ لا. يعني انت العازبه؟ Oui. وهذا السيد اللي ديري، شحال خصو يكون في عمره؟ من 27 30. من 27؟ 30. المواصفات؟ يكون غير ولد الناس صراحه، ما يكون غير ومعقول. في شرط من شروط ولا؟ لا. واخا، شكون اللي عنده من 27 ل 30، ياك؟ نشوف هذا السيد اللي من تما اخويا. يلا، اللي مهتم بها يبان في les commentaires، اللي مهتم بهذه السيده هذه، عندها 24 سنه، عمرها ما تزوجت، بغات شي ولد الناس من 27 ل 30. شكون اللي مهتم بها يكتب مهتم بها. يا رب. واخا، يلا كتبوا commentaire. عبد الرحيم مع خويا. يلا، اللي مهتم بها يكتب مهتم بها. اللي مهتم بها يكتب مهتم بها، مهتم. واخا، نشوفوا السؤال. لا. شحال من واحد صيفط ليه ال connexion ما عندهمش. طلع اخويا، لا. لا، أو كلكم ما عندكمش connexion أو. السلام عليكم، السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا خويا. فقا بغيت نسولك. دير الكاميرا، معنا مش جالسين في مجلس النواب، دير الكاميرا. بغيت نسولك ما طلع الزواج. ها؟ بغيت نسولك ما طلعش الزواج. ما طالعش زواج، سير ترقد. شنو طالع؟ انت كاع راقد هكاك راقد، شنو غدير؟ ما تقول طلع اخويا، طلع. ما طالع باغيش نتزوج، واش بالك كندير هنا كنشرمو الدجاج؟ يا راني مهتم بخديجه عندها 24 عام ما تزوجت، بغات شي ولد الناس ما بين 27 و 30. هو هاد السيد هذا السلام عليكم. السلام عليكم. افتح كاميرا خويا. راني ناعس. ها؟ راني ناعس. ولاش طالع؟ بغيت غير نسولك. قول لي انا حمار ياك؟ لا لا. ولا انا حمار ونخليك حتى تسولني وجهك مربع هكاك. انا 30 عام. طلع اخويا حسن. اللي مهتم بهاد السيدة عنده ما بين 27 و 30 يطلع. تمام. السلام عليكم. اختي عندك صداع بزاف، المهم راه دخل عندك 500، شوفي الناس يتواصلوا معاك الله يسهل. يلا نتصل. اويلي برزطات اليد، عرفتي مخي غيطيب، مخي طاب ماشي عاد غيطيب. اويلي اويلي اويلي. واش نتوما كيصيفطوا لكم شي وحدين شي groupات ديال القمر في الواتساب، groupات ديال القمر، groupات ديال ما عرفتش اش التخربيق انا. واش انا بغيتي نقمر؟